السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالمنا ديالي الطبخ المغربي. يوم جديد، فيديو جديد ووصفة جديدة. في أول فيديو نحب نقول لكم جمعة مباركة، لأن هذا الفيديو هذا تنصوروا يوم الجمعة. كيف ما تنعرفوا جميع المغاربة تيحضروا كسكسو يوم الجمعة. وبالنسبة للأخوات اللي تلاقاو معايا حتى نهار السبت، المهم هذا هو الوصفة اللي غنقدم لكم هذا النهار ديال الجمعة، وصفة الكسكسو المغربي الاصيل اللي ما غنخرجش طبعا على التقاليد والعادات، وغندير فيه جميع العناصر اللي تيديروا في الكسكسو. كسكسو بسبع خضاري، هادو هما العناصر اللي غندير فيه. ونبدا معاكم حالا في طريقه التحضير. بقاو معايا اخواتي من بدايه الفيديو حتى النهايه، لانني غنشارك معكم طريقتي السهله المبسطه لجميع الاخوات وجميع الفئات العمريه. وبالنسبه للاخوات اللي بحال غيدخلوا للقناه ديالي، نتمنى فضلا وليس امرا يوضعوا لي واحد اشتراك ولي لايك باش ان شاء الله يولي وصلهم الجديد ديال قناتي. ونتمنى بان القناه ديالي تنال اعجابكم، لانني دائما تنقدم وصفات سهله وبسيطه في متناول الجميع. وهادو هما العناصر ديال الكسكسو ديال اليوم اللي غنحضر معكم. ندوزو حالا لطريقه التحضير. بالنسبه اخواتي الكسكسو ديالنا، عندنا اخواتي واحد نص كيلو ديال اللحم البقري ماشي الغنمي. وبالنسبه للاخوات اللي بغات اي نوع ديال اللحم بغات ديروا بقري، غنمي، معزي، ديال اللحم الراس. المهم انا هنايا عندي نص كيلو ديال اللحم البقري، عندي واحد البصله مشلضه، هنا واحد الكاس ما عمرش تقريبا نصف كاس ديال مخلط بين الزيت النباتيه وزيت العود. وبالنسبه للتوابل اخواتي، هنا بطبيعه الحال الملح حسب الذوق. تنستعمل هنا واحد نصف ملعقه صغيره تاع ابزار، هنا عندي معلقه ونصف تاع سكينجبير، وهنا ملعقه ونصف ديال الخرقوم عرق. بالنسبه للمعلقه اخواتي معلقه صغيره ماشي كبيره. بالنسبه لكميه اللحم ديال نص كيلو، الكميه اللي غندير. بالنسبه للاخوات اللي غيديروا كميه اكبر ممكن يضوبلوا التوابل. وبالنسبه للاخوات اللي غيديروا كميه اقل ينقصوا من التوابل وحتى من المهم حتى من الزيت. انا هنا درت تقريبا نصف كاس ديال الزيت، زيد واحد شويه فقط. صافي نبداو حالا بطريقه التحضير. هنا اخواتي في واحد البرمه غادا ندير اللحم ديالنا. في بدايه الفيديو اللحم طبعا مغسول مزيان. غندير واحد البصله مشلضه، انا هنا درت واحد البصله كبيره. هنا التوابل اللي ذكرت معكم. بالنسبه للملح اخواتي تستعمل حسب الذوق. وبالنسبه للعناصر الاخرى انا درت هنا نصف معلقه ديال البزار صغيره، معلقه ونص ديال السكينجبير، ومعلقه ونص تاع الخرقوم. بالنسبه للمعلقه ونص ممكن تقريبا نقولوا معلقه كبيره ما عامراش، بالنسبه للاخوات اللي بغاو يديروا المقدار ديال معلقه كبيره. وهنا الزيت كيف ما قلت لكم، نصف كاس ديال الزيت مخلط بين الزيت النباتيه والزيت العود. نصف كاس، زيد واحد شويه فقط. دابا هنا درت اللحم فوق البوطه، غنخليه يتقلى تقريبا واحد 5 دقائق مع التحريك باش ما يتحرقش. غنضيفوا واحد شويه الماء باش ما يتحرقش لكم في هاد 5 دقائق اللي غيتقلى فيها اللحم. غنديروا واحد شويه الماء، تقريبا شي نص كاس ديال العنبه فقط باش يتقلى فيه اللحم، باش ما يتحرقوش اخواتي التوابل. لان كيف ما تنعرفوا التوابل الا تحرقات ما تتبقاش تعطي البنه اللي خاص تعطي. كيف ما تلاحظوا ما تلاحظوا معايا، يعني درت غير شويه الماء وغنخلي اللحم يتقلى واحد 5 دقائق حتى 7 دقائق مع التحريك مره باش ما يتحرقش لينا. بالنسبه للحم كيف ما تلاحظوا ها هو تقلى، داك شويه الماء اللي درت كامل شربوا، تقلى مزيان. دابا غندير واحد شويه ديال الماء، تقريبا نص سيطرو، باش يبقى اللحم يطيب تقريبا فيه تقريبا واحد نصف ساعه. دابا ملي درت الماء غندير هنا واحد شويه الحمص كيف ما تلاحظوا، لان تنعرفوا بان كسكسو تنديروا فيه جميعا او جميع المغاربه تيديروا فيه الحمص. تقريبا هنا واحد الكاس ونصف تاع الحمص كيف ما تلاحظوا معايا. صافي تنشوف الماء ما كافيش، نقدر نزيد واحد شويه الماء. صافي دابا غنزيد واحد شويه الماء، لانني غنخلي كيف ما قلت لكم غنخلي البرمه مع هذا اللحم باش يطيب واحد شويه تقريبا نصف ساعه بين ما قطعت الخضره اللي غنرافق في هذا الكسكسو ديالنا، او الخضره اللي غنضيف في هذا الكسكسو ديالنا. ورجع معاكم.
بالنسبه اخواتي دابا دازت تقريبا نصف ساعه باش رديت اللحم. عندي هنا بالنسبه للخضره القرعه الحمراء الراعي الرسمي تاع الكسكسو المغربي. الكميه بالنسبه الكميه على حسب افراد الاسره. هنا عندي القرعه الحمراء، عندي ليشو، عندي اللفت الابيض والاحمر. بالنسبه اخواتي راه كاين لفت اخر هو اللفت المحفور، ما لقيتوش في السوق، ما جبتوش. جميع المغربيات تعرفوا اللفت المحفور، تيعطي واحد البنه زوينه الكسكسو. الا لقيتوه حتى هو جيبوه، انا ما لقيتوش ما جبتوش، جبت غير اللفت هذا الابيض واللفت هذا الصفر. عندي هنايا خيزو، عندي الفول، وعندي الكورجيت، وعندي هنا كيف ما تلاحظوا هنا البطاطا تيبغيوها الوليدات. اغلب المغاربه تيديروا البطاطا في الكسكسو. وعندي هنا واحد القبيطه ديال القزبر المعدنوس. وبالنسبه اخواتي مطيشه انا ما تنقردهاش، انا تنطحنها كيف ما تلاحظوا هنايا راه عندي الطحان حاطاه، غنطحنها في الطحان الكهربائي. علاش تنطحنها اخواتي؟ لان مطيشه ملي تنطحنها وتنضيفها في كسكسو تتعطي الختوريه لديك المرقه تاع الكسكسو اللي تنسقيو بها في الاخير. بالنسبه للاخوات اللي تيبغيو يحكوها ممكن يحكوها. هذا ما كان اخواتي، نبداو حالا في اضافه الخضره للكسكسو ديالنا. بالنسبه اخواتي للبرمه كيف ما تلاحظوا ها هو اللحم تقريبا داز عليه نص ساعه بدات تدخلوا الطياب. هنا اخواتي قبل ما نضيف الخضره، قبل ما نضيف عفوا الخضره، غادا ندير الروه. نحاول ندير او الماء، نحاول نضيف الماء في الجنب باش من نضيفوش على اللحم، نحاول نضيفو في الجنب. هنا اخواتي تقريبا غنضيف ايطرو ديال الماء، ونحاولوا اخواتي ما نكثروش الماء لان مطيشه حتى هي غادا نطحنها في الماء. بالنسبه للاخوات اللي غيحكوها ممكن يضيفوا ايطرو واحد شويه ديال الماء. دابا غنبداو اول حاجه غنبداو بها اخواتي اللي غنضيفوا لتحت على اللحم هي اللفت لانه تياخذ الطياب. بالنسبه للخضره ديال الكسكسو اخواتي ما تنضيفوهاش عشوائيا، دائما تنضيفوا الحاجه اللي تتاخذ الطياب هي اللي تنديروها في الاسفل عاد باش تنبداو نضيفوا الخضر الاخرى. دابا اخواتي درت اللفت، غنزيد عليه خيزو. انا خيزو تنخليه هكا صايل لحقاش خيزو رقيق. الا كنتو غديروا خيزو غليظ ممكن اخواتي تقسموه على جوج. وكيف ما تنعرفوا بان الخضره ديال هذا العام طريه بزاف لان تبارك الله صبات الشتاء، ربي يرحمنا بالرحمه ديالو، صبات الشتاء بزاف. داكشي علاش الخضره ديال هذا العام فتيه وزوينه بزاف وما تحتاجش بزاف ديال الطيب. داكشي علاش اخواتي تنضيفها في هذا الوقت هذا، تنضيف اللحم الاول على باش تنضيفها من بعد. اما بالنسبه للحمص راه تنضيفه مع اللحم لان الحمص تيبغي الطياب سواء كانت الشتاء ولا ما كانتش. بالنسبه احنا عارفين جميع بان الحمص تيبغي شويه الطياب. صافي اخواتي مني ضفت دابا اللفت والخيزو وليشو، غنضيف دابا البطاطا. كيف انتم تعرفوا البطاطا انا درتها تقريبا شويه غليظه. البطاطا غنضيف القرعه الحمراء. كيف ما تلاحظوا هما الخضر اللي ما تيحتاجوش الطياب بزاف تيبقاو في الاسفل. انا غنحاول نقاد هاد القرعه هنايا باش تبقى عفوا تبقى في الاعلى. انا قلت لكم الاسفل. بالنسبه للخضر اللي ما تبغيش بزاف الطياب تبقى في الاعلى. انا دابا غنضيف الكورجيت وغنضيف الفول كيف ما تتعرفوا هذا الوقت ديالو تنضيف الفول. انا دائما الفول وجلبانه تنجيب واحد الكميه زايده تنقيهم من الجلفه ديالهم وتنديرهم في الفريغو كيف ما جميع المغربيات. واخا انا ما تنبغيش الحاجه اللي تبقى في الفريغو، ولكن بحال الجلبانه والفول ما تيبقاوش العام كامل. داكشي علاش اخواتي تنجيبهم ونقيهم ونديرهم في الفريغو بالنسبه لهذا الشيء اللي ما تيبقاش العام كامل. اما بالنسبه للاشياء الاخرى انا بالنسبه ما طيشه ما تنحكاش ونديرها في الفريغو. بالنسبه للقزبر والمعدنوس الكرافس انا هاد الاشياء اللي ديما تتكون في السوق ما تنديرهاش في الفريغو. صافي اخواتي دابا درت واحد شويه القزبر والمعدنوس من الفوق كيف ما تلاحظوا هي الخضيره. بالنسبه للماء انا راه مازال غنزيد مطيشه هنايا. داكشي علاش اخواتي ديروا الحيطه والحضار من الماء. بالنسبه انا البرمه عندي تتشرب، واخا تندير الكميه ديال الماء اللي درت البرمه تتشرب. كاينين البراميل اللي ما تيشربوش الماء. المهم هذه غير نصيحه تنحب ننصحكم بها اخواتي. دابا غنمشي نطحن المطيشه ونرجع معكم. بالنسبه اخواتي مطيشه انا درتها في الطحال الكهربائي تنقطعها على هذا الشكل، تنحيد منها غير شويه ديال الجلفه والنباته وتنديرها في الطحانه وتندير عليها واحد الكاس ديال الماء، ماشي بزاف، تقريبا كاس ديال العنبه تاع الماء هو اللي تنضيف وتنطحنها
جيدا، نطحنها مزيان في الطحان عاد باش نضيفها الكسكسو ديالنا. هذا ما كان اخواتي. بالنسبه للمطيشه ها هي طحنتها مزيان غنضيفها فوق الخضار. صافي. بالنسبه للماء غنكتفي بهذا القطر، نسدو على البرمه وندوز حالا اخواتي باش نشارك معكم الطريقه ديال التحضير ديال الكسكسو ديالي. بالنسبه اخواتي للكسكسو اللي جيت نشارك معكم اليوم هو هذا راه كسكسو اخواتي ماشي السميده. بالنسبه للسميده واخا تيبان لكم رقيق راه كسكسو. بالنسبه للسميده راه عندها طريقه اخرى في التحضير، ماشي هذه الطريقه اللي غنشارك معكم. هذا كسكسو اللي مكسكس تناخذوه من عند البقال ديالنا هكا مكسكس موجود. وغنشارك معكم طريقه التحضير ديال الكسكسو مره اخرى ان شاء الله. نوجد معكم الطريقه ديال السميده باش نوريكم الطريقه ديال السميده او كيفيه تحضير الطريقه ديال السميده، عندها طريقه مختلفه. بالنسبه اخواتي هنا عندي نص كيلو ديال الكسكسو، غنضيف ليها نص لتر ديال الماء. الا كان عندكم كيلو ديال الكسكسو ديروا لي لتر ديال الماء. وما تخافوش اخواتي، انا ما عمرو ما تعجل ليا بهذه الطريقه اللي تندير. انا تندير نص كيلو ديال الكسكسو بحال ما هكا، طريقه سهله جدا. انا ما غنقطعش الفيديو، غنشارك معكم الطريقه كيف ما من الاول حتى الاخير باش الاخوات اللي ما تيديروش هذه الطريقه ويبغيو يديروها باش تسهل عليهم. انا نشاركها معكم في هذا الفيديو، ما غنقطع حتى شي لقطه. دابا كيف ما قلت لكم عندي هنا نص كيلو ديال الكسكسو الرقيق، ممكن تاخذوا المتوسط ماشي مشكل، تتبقى نفس الطريقه، غير السميده اللي تتبقى مختلفه. بالنسبه للسميده اللي ما مكسكساش هذيك عندها طريقه اخرى، ما عندهاش هذه الطريقه، ما تنقدوهاش في الماء، لان السميده الا رقدتيها في الماء تتعجن. اما كسكسو لا، كسكسو تيشرب الماء اللي تضيفي ليه. هنا كيف ما قلت لكم انا غنشارك معكم الطريقه بلا ما نقطع حتى شي لقطه. نص كيلو ديال الكسكسو تنضيف ليه واحد نص لتر ديال الماء. كيف ما تلاحظوا معايا نحاول نغرقو كامل بالماء، ما تخافوش ما غيتعجن ما حتى شي حاجه. انا تنضيف غير الماء العادي من الصنبور او من الروبيني، نهضر بالدارجه المغربيه. تنضيف انا غير الماء من الروبيني، نص لتر ديال الماء على نص كيلو ديال الكسكسو. كيف ما تلاحظوا انا راه تيبان ليا الكسكسو ديالنا كله مشرب او واصل ليه الماء صافي. كيف ما تلاحظوا يقدر يبان لكم في التصوير، ما عرفتش واش يبان لكم ولا لا. المهم ها هو كسكسو ديالنا فيه الماء. المهم غنخليه تقريبا من ربع ساعه. انا تياخذ لي ربع ساعه، من ربع ساعه حتى ل 17 دقيقه على حسب الكسكسو غليظ ولا رقيق. انا عندي هنا كسكسو الرقيق ياخذ لي تقريبا ربع ساعه باش يشرب هذا الماء. ورجع معكم ان شاء الله في المرحله اللي غنفكو نديرو في البرمه. بالنسبه للكسكسو اخواتي راه كاين انواع عديده ديال الكسكسو. حنا في المغرب كيف ما عارفين جميع المغاربه كاين الكسكسو هذا ديال السبع خضاري، كاين كسكسو ديال التفايه، كاين كسكسو بالبلبوله. هذاك الاغلبيه ديال الناس تيديروه بالحمر الراس ولا تيديروه بالكرداس ولا القديد. بالنسبه لايام العيد ان شاء الله نقدر نشاركوا معكم شي نهار من وراء العيد ان شاء الله، من وراء عيد الاضحى ان شاء الله. وبالنسبه كاين كسكسو اخر تيقولوا ليه الناس في المغرب تيقولوا ليه بداز. هذاك تيدار بالذره بواحد السميده تاع الذره كتباع في المحلات التجاريه. هذاك تيقولوا ليه باداز، حتى هو تيدار بالخضره وتيدار حتى هو الاغلبيه بالمغربيات تيحبوه تيديروا الاغلبيه حتى هو بالكرداس ولا بالقديد في ايام العيد الاضحى. هذا مكان نقدر نشارك معكم هاد جوج انواع تاع كسكسو ديال البلبوله بالحمر راس، ونقدر نشارك معكم باداز حتى هو بالقديد ان شاء الله من بعد ان شاء الله عيد الاضحى. مع غيكون تما موجود القديد. انا ما تنديرش القديد على طول العام الا في عيد الاضحى. هذا مكان اخواتي الا بغيتوا نشارك معكم هاد الوصفتين تقدروا تخليوا لي في التعاليق، وان شاء الله من وراء عيد الاضحى غنشارك معكم هاد النوعين ديال كسكسو بالبلبوله بالحمر راس، وكسكسو وعفوا وبداز تا هو تعتبر طبق مغربي، بداز بسبع خضاري وبالقديد. هذا مكان. وبالنسبه للاضافه اللي قلت لكم اخواتي غنضيف في الكسكسو هنا عندي القرنبيط او الشيفرول، تنقولوا الشيفرول باللغه العربيه، تنقول القرنبيط. هنا راه نقيته غسلته مزيان. هذا غير اضافه، هذا الشيء علاش ما شاركتش معكم ملي كنت تنضيف الخضره. هذا اضافه تنديرو حتى الفوره الثانيه اللي تندير في الاخير، ما تنديروش دابا لانه تيطيب بسرعه.
هذا ما كان اخواتي، حاولت ندردش معكم شويه قليلا. صافي هذا مكان، وعرفتكم بالانواع ديال الكسكسو اللي تنديروا في المغرب. كيف ما قلت لكم كاين الكسكسو ديال التفايه تيدار هذاك الكسكسو حلو، وكاين السميده، وكاين باداز، وكسكسو بالبلبوله. هذا ما كان اخواتي، ورجع معكم ان شاء الله بعد قليل. دابا داز تقريبا ربع ساعه، غنحاول نفك الكسكسو. ها هو اخواتي شرب الكسكسو ديالنا شرب الماء. كيف ما تتشوفوا معايا شرب الماء كامل اللي ضفت ليه. تشوف معايا تيتفك بكل سهوله. انت راه باش تشوفي اختي غتعرفي بان كسكسو شرب الماء. الا شفتيه صافي بدا تينشف من الفوق والماء ما بقاش، كيف ما تلاحظوا نص كيلو ديال الكسكسو تيعطي كميه كثيره مني تيترقب، بحال الا مدايره كيلو ماشي نص كيلو. انت ندير دائما واحد نص كيلو تتكفيني انا ووليداتي. انا شاركت معكم كل شيء بلا ما نقطع الفيديو، انتم كيف ما تلاحظوا اخواتي. صافي دابا مني حليته هكا، غنبدا نضيف في الكسكاس بهذه الطريقه هذه كيف ما تلاحظوا. ملي تنديروه لهاد الطريقه ديال الماء او ترقدوا كسكسو في الماء كيسهل علينا باش يطيب بزاف، ما تياخذش الفورات بزاف. انا غنردو دابا الفور وغنعاودو تفويره اخرى فقط، ما تنديرش ليه 3 الفورات، تندير ليه 2 فقط. الطريقه ديال الماء تتسهل علينا تربحوا حتى الوقت. انا كيف ما قلت لكم ساعتين او اقل تيوجد فيها كسكسو. صافي انا كسكسو درتو في الكسكاس ديالنا، غنردو 10 دقائق فقط، راه دغيا تيفور، ما تياخذش حتى الوقت في التفوار. كيف ما قلت لكم ساعه ونص حتى لساعتين ماكسيموم اللي تياخذ الكسكسو ديالي وتيكون واجد فوق الطابله. دابا انا غنطلع فيه الفوره ونرجع معكم ان شاء الله. هو هنا الكسكسو ديالنا طلعت فيه الفوره الاولى بعد مرور 10 دقائق. دابا انا درت كسكسو درتو هنايا في القصريه، غندير عليه واحد شويه الملح، نحاول نقلبو على الجهه الاخرى. غنستعن بهاد المعلقه لان اخواتي ملي تنقلبوه على الجهه الاخرى تيسهل عليا تيتفك بسرعه. المهم يمكن لكم حتى تقلبوه وديروا الملحه، انا درتها من الفوق معليش. صافي دابا مني قلبت كسكسو غنبدا نضيف ليه واحد شويه الماء باش نفكو. فهاد المرحله هذه تيتفك بسرعه كيف ما تلاحظوا معايا ملي تنقلبوا على الوجه الاخر. دابا الوجه اللي كان الفوقاني هو الوجه اللي تيكون منه الكسكاس، هذاك الوجه اللي تيكون واحد شويه ملس انا تنقلبو باش يسهل عليا باش نفكو بالزربه. تنقلبو ما تنخليش على داك الوجه اللي تنحطو عليه في الاول. عفوا على صوت التلفازه، عندي ولدي الصغير جا من المدرسه تيتفرج بين ما وجد الغدا. اليوم تنصور لكم كسكسو لان بنتي ما قراتش واحد ساعتين، قلت لها جابك الله تصوري لي الكسكسو لان كل جمعه تنديرو ما تيكونوش، ما كاينش اللي يصورني. داكشي علاش اليوم صورت لكم كسكسو. تنحب نقول لكم من جديد جمعه مباركه. انا ما عرفتش الفيديو واش غنصيفطو لكم اليوم ولا غدا السبت. المهم تنحب دائما نبارك لكم في اي مناسبه كانت، واليوم الجمعه نهار كبير عبد الله تعتبر عيد المسلمين الاسبوعي، كل نهار تنحتفلوا به. صافي اخواتي هنا غنبقى نفك حتى يتفك مزيان، نبقى نفك ونكب الماء. تقريبا تياخذ ليا 2 كيسان ديال العنبه باش يتفك ليا كسكسو. نحاولوا نفكوه. بالنسبه اللي ما تستحملش السخونيه ممكن تستعن بشي معلقه. نحاول ما نقطعش لكم اللقطات المهمه، نحاول نخليها. انا هذا الفيديو بالنسبه للكسكسو راه ما قطعت فيه حتى شي حاجه. بالنسبه للمرحله الاولى اللي تنحضر بها الكسكسو ما قطعت فيها حتى شي لقطه، وهاد المرحله حتى هي لحد الان باقي ما نقصت منها حتى شي لقطه. بديت معكم مني حيدته من فوق الكسكاس، من فوق البرمه عفوا، مني حيدت الكسكاس من فوق البرمه حيدت غير ديك اللقطه مني درت الكسكسو هنايا صافي، ودرت ليه الماء تنفكو بالماء. درت ليه شويه الملح هي الاولى،
ممكن ديروا الملح حتى لهاد المرحله اللي كديروا فيها الماء، ديروا الملح. انا درتها في الاول لحقاش عارفه يدي غيكون فيها كسكسو، ما نبغيش نقيس ديك القرعه ديال الملحه باش ما نعمراش بالكسكسو. صافي انا دابا فكيتو مزيان، وما تخافوش اخواتي راه ما تيتعجنش، ما تخافوش منه. هنا خدا ليا 2 كيسان ديال العنبه. دابا غنشل يدي وندير الزيت. بالنسبه اخواتي للزيت غنديروا تقريبا شي 3 المعالق كبار تاع الزيت. انا تندير عيني ميزاني، ولكن تنحب نعطيكم نتوما العبار. بالنسبه للاخوات اللي تيبغيو يديروا كسكسو مبتدئات يعرفوا القياس. تقريبا درت المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه، المعلقه الثالثه. انا تندير غير عيني ميزاني، تقريبا 3 المعالق ديال الزيت. صافي وتنبدا نخلط الكسكسو ديالنا حتى تيشرب الزيت مزيان مزيان. انا اخواتي هاد المرحله ديال الكسكسو راه ما قطعت لكم حتى شي لقطه، باش الاخوات اللي تيقولوا الكسكسو تيتعجن غير حاولوا تختاروا اخواتي نوعيه جيده. راه دوك النوعيات اللي تيكونوا في السوق تيتباعوا بعض الاحيان تتكون نوعيه ما مزياناش. داكشي علاش تيخسر معكم الكسكسو. حاولوا تاخذوا الكسكسو ديال الباكيه ولا كسكسو نوعيه جيده. كل بقال راه تيعرف السلعه ديالو. قول لي عطيني كسكسو مزيان وصافي. انا كيف ما قلت لكم كاين كسكسو رقيق وكاين كسكسو متوسط. كيف ما تلاحظوا هانتوما كسكسو ما تعجن ما حتى شي حاجه، تيجي مزوين بزاف بزاف كيف ما تلاحظوا معايا. هانتو حبه حبه. صافي اخواتي دابا كسكسو تفك مزيان مزيان. غنديرو في الكسكاس باش يعاود الفوره الثانيه والاخيره اللي ان شاء الله من بعد ما يفور ان شاء الله غنسقيه. دابا نوضعو في الكسكاس. انا حاولت معكم نشارك معكم الكسكسو كامل هاد الطريقه اللي تندير بلا ما نقطع حتى لقطه، باش بالنسبه للاخوات اللي ما تيصعب عليهم او تيتعجن. صافي اخواتي دابا انا درت كسكسو، درت ليه الملحه، فكيتو بالماء ودرت فيه شويه الملحه وشويه الزيت تقريبا 3 المعالق. دابا نردو فوق البرمه باش يفور الفوره الثانيه والاخيره، ومن بعد نتلاقى معكم في مرحله التسقيه. بقاو معايا اخواتي. بالنسبه اخواتي الوقت نسيت ما قلتش لكم الوقت. دابا راه درت الكسكاس فوق البرمه. الوقت تقريبا تياخذ تقريبا ربع ساعه. ربع ساعه تيفور مزيان كسكسو. صافي وتنسقي. صافي دابا اخواتي بعد مرور تقريبا ربع ساعه كسكسو ديالنا طاب كيف ما تتشوفوا. هذه هي المرقه اللي بغيت نشارك معكم. شفتوا خاطره اخواتي انا نشارك معكم هنايا. شفتوا البرمه تتشرب عندي، شربت تقريبا الماء اللي درت ليها كامل. بقى غير واحد الشويه اللي غنسقي بيه وجات المرقه خاطره. ومني تنقولوا اخواتي كسكسو تنقولوا السمن. لمحبي السمن يضيفوا واحد المعلقه صغيره. انا غنضيف واحد المعلقه صغيره تاع السمن. نحاول ندوبه هنا في الجوانب باش كسكسو كله يوصلوا السمن. صافي نحاول ندور البرمه هكا باش السمن يوصل للروا كامل، لان هذا الروا اللي بقى اخواتي هو اللي غنسقي به، لان ما بقاش الروا بزاف. انا تنخلي الروا حتى يشرب باش يجي خاطر اخواتي. داكشي علاش قلت لكم انايا بالنسبه للمطيشه تنطحنها ولا تنحكها على حسب، ما تنقطعهاش ونضيفها. احسن اخواتي تحكوها ولا تطحنوها باش تعطيكم هاد النتيجه هذه تاع الروا خاطر تاع المرقه تاع الكسكسو. صافي دابا اخواتي ندوزو دابا الكسكسو ديالنا نديرو هنايا الحصريه. غنشارك معكم على السريع الطريقه ديال التسقيه. كيف ما لاحظتوا انا راه حاولت نقلب الكسكسو بالمعلقه باش يتحل بسرعه، واصلا في هذه الفوره الثانيه تيتحل بسرعه ما تياخذش الوقت. انا تنحلو دابا بالمعلقه لانه باقي سخون بزاف، ما نقدرش نحلو بايدي لان صراحه ايدي طابت مني كنت نعاود فيه ديك التعاويده الثانيه. ما قدرتش دابا نفكو بيدي، تنفكو غير بالمعلقه. صافي هو اصلا دابا اصلا مفكوك لان فيه الزيت، ما تيبقاوش فيه دوك الحبيبات من تيفور الفوره الثانيه، لانه تيكون اصلا
فيه الزيت. داكشي علاش الاخوات انا نستعن باليد ديالي. كيف ما تلاحظوا حنا المغربيات ضروري نديروا ايدنا، الا ما درناش ايدنا ما درنا والو. صافي دابا اصلا مفكوك. غادا انا درت ايدي باش نوريكم بان كسكسو راه مفكوك، ما معجن ما حتى حاجه. صافي دابا غنسرحو هكا. وعافانا الا سمعتوا الصداع، الدراري الصغار هادوك مع اليوم الجمعه اغلبيه تيكون باركين. مع تيتجمع، عارفين حنا المغاربه كل جمعه تنديرو كسكسو، تنجمعوا على كسكسو، تيكونوا الدراري الصغار. هذا داكشي علاش تسمعوا احيانا الاصوات او الضجيج. صافي اخواتي دابا انا كديت الكسكس ديالي هكا. انا قلت لكم من قبل انا ما عنديش مع الدريساج بزاف. انا ككل مغربيه تنسقي لكم غير تسقيه عاديه كيف ما تنسقيو جميعا، بلا ما نعقد عليكم الامور. كل واحد يسقي كيف ما بغى. دابا غنبدا نضيف الخضره وغنحاول نسرع الفيديو قليلا باش ما نطولش عليكم اخواتي. انا تندير القرعه هنا في الجوانب، كاين اللي تيبغي يديرها من الفوق ممكن. بالنسبه للتسقيه على حسب كل واحد كيف ما بغى يسقي القصريه ديالته يسقيها. دابا درت اللحام لي الشو. دابا غنوضع بقيه العناصر. غنبدا نشارك معكم بعض المراحل ديال التسقيه. صافي هو دا هو الشكل ديال الكسكسو ديالنا. نسيت في الاول اخواتي، ماشي في الاول قبيله، ما قلت لكم بان اللي بغات دير شي مزود ديال الحار ضيفوا، انا ما ضفتوش. هذا هي الحاجه اللي بغيت نقول لكم. هذا هو الشكل ديال الكسكسو ديالنا. نتمنى يعجبكم وتجربوه بالطريقه اللي حضرت بها الكسكسو ديالي ديال هذا اليوم. انا ديما تنحضر الكسكسو ديالي بهذه الطريقه، تيجي رائع جدا وبنين. المذاق ديال الكسكسو المغربي الاصيل هذا ما كان اخواتي. ونتمنى اخواتي اللي انضمت للقناه ديالي جديده تفعل الجرس وتوضع لي لايك باش يوصلها ان شاء الله، يولي وصلها ان شاء الله الجديد ديال القناه ديالي. ونتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم ويعجبكم المحتوى اللي تنقدم. انا دائما تنختار لكم الطرق السهله لتحضير الوصفات المغربيه، طرقي الخاصه البسيطه. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. هذا ما كان اخواتي، نتمنى لكم جمعه مباركه وشهيه طيبه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.